السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيت باش نشارك معكم عيد الميلاد ديال ولدي الكبير عمران، ونشارك معكم داكشي اللي وجدت له ساهلين وماهلين. هنايا درت لي كوب كيك عاديين، ودرت فيهم فرومبواز في الوسط، ومن بعد درت عليهم لا كريم. غتشوفوهم معايا من بعد ما درت فيهم فرومبواز ونديرهم في الفراني تيبو. من بعد كنت دايره لا جينواز، راه عندي في الفيديو اخر. من بعد قطعتها على 5 حيت ولدي دار 5 سنين، ونقطعها وخليتها بالجنب. وهنايا درت واحد الكيك باش ندير به لي بوب كيك. كيك عادي يديروا فيه الخميره بالزيت باش يجي طالع بزاف. من بعد فرتو مزيان بيدي، تقدروا ديروا حتى في الماكينه باش يطحن مزيان باش يجي سهل، يجي لكم سهل كيف قلت لكم. ومن بعد درت فيه شوكولا، وباش ما يجيش ثقيل بزاف تقدروا ديروا فيه واحد معلقه ديال ماسكاربون، وتقدروا ديروا فيه حتى الكاكاوات ولا لوغول اللي بغيتوه ديروا فيه، كراميل اللي بغيتو ديروا فيه. هنايا عمرت لي ماغنوم. من بعد ما عمرتهم درتهم في كونجيلاتور شي نص ساعه هكاك باش يتجمدوا مزيان كيف كتشوفوا معايا. من بعد درت حتى لي بوب كيك بغوسيت وحده كيصلحوا حتى لي بوب كيك. من بعد درت شوكولا ديالي، شوكولا عاديه اللي كنشريها من كولغويت، لا مارك ديال كولغويت. درتها في ميكرووند، تقدروا ديروها في بامباري، مي انا درتها في ميكرووند. من بعد تزيدوا فيها شي معلقه هكا ديال زيت عاديه باش تبقى كتجي بغيون. من بعد هنايا حطيت هاد لو بابيي كويسون على الطبسي باش ملي غندير لي بوب كيك ما غاديش يتلصقوا ليا في الطبسي. بقيت كندير شوكولا باش نديرهم في لي بوب كيك. من بعد ندخلهم الكونجيلاتور يبقاو شي نص ساعه حتى هما باش يشدوا مزيان. ملي غندير فيهم شوكولا من بعد ما يطيحوش. ولا بحال هاد الشكل وساهلين بلا ما تعذبوا راسكم تمشيو تشريو ولا تكومونديو، ديروهم غير في الدار، كلشي ساهل. من بعد زدت الشوكولا هنايا باش ندير لي ماغنوم، خاص الشوكولا يكون بزاف بحال هاد الشكل. بقيت كندير لي ماغنوم ديالي بحال هكا. من بعد خليوه يقطر شويه، ما تعطلوش عليه بزاف حيت ديك الشوكولا غتبقى تهبط. نجبدوهم هكا غير بشويه باش ما يتهرسوش. نورمالمون ما غاديش يتهرسوا حيت بقاو بزاف كونجيلاتور، ولكن خاص نديروهم غير بشويه احسن بحال هاد الشكل. وهي هي لا ريزولتا ديال لي ماغنوم. ومن بعد ننتقل ندير حتى لي بوب كيك كيف درت لي ماغنوم، نديرهم لي بوب كيك بحال هاد الشكل. ما درت شوكولا بزاف حيت خفت لا تشت لي تما، ملي غتشت غادي غير نرميها. بقيت كندير شويه بشويه، ندوب شويه بشويه. من بعد حطيتهم كاملين على هاد لو بابيي باش ما يتلصقوش. من بعد وهنايا درت لا كريم او بور، راه عندي في هذه اللي كنديرها ديما، راه عندي في واحد فيديو اخر في القناه ديالي. من بعد انتقلت باش ندير الماكله. كنت درت الحوت على الطريقه ديالي الخاصه. هنايا شديت القزبر قطعته مزيان، وتقدروا ديروا كلشي طحنوا كلشي في خطره، ولكن انا فضلت هذه الطريقه اللي موالفه كنديرها ديما. قطعت القزبر، درت الثومه شي 4 ديال الثومه، ودرت الخرقوم
ونيورة، وزدت شويه حبه كحله، وزدت حتى العطريه ديال الحوت. درت شي معلقه. درت حتى زيت زيتون كثروا منها بزاف، حيت زيت الزيتون هي اللي كتعطي اللذه زوينه للحوت ديالنا. وزيت العاديه درت غير شي معلقه، من بعد غنزيدها. هنايا خلطت كل شيء، خلطتهم مزيان وشفت بانه شويه ناشف، وزدت شي معلقه ديال زيت العاديه، زيت ديال الطياب عاديه. من بعد خلط هاد الشيء مزيان، هاد الشرموله، وجبت الحوت ديالي ماشي عمرته، ما بقيت كندير معلقه ما جاتليش مزيان. دخلتها باليد. اليد كيصاوب مزيان، وتقدري تدخلي بيديك في ديك البلايص اللي خاويين تدخلي فيهم الشرموله بحال هاد الشكل. من بعد شديت لاطه ديالي، درت ليها لو بابي كويسون، وقطعت شي جوج مطيشات، فرشتهم باش نحط عليهم الحوت. او ميمتا في نفس الوقت ديك مطيشه تعطي المرقه بحال يطلق الماء باش ما يتحرقش ليا، حيت ما كنديروش فيهم الماء في هاد الحوت بحال هاد الشكل. وحطيت الحوت ديالي فوق ديك المطيشه. من بعد ديك الشرميله اللي كتبقى لينا ما كنرميوهاش، نديروها من بعد مع نقلي الفلفله ونديرها مع الفلفله ودير معها لي كروفيت واللي بغيتو من داك الحوت، الفخوي دماغ، داكشي اللي ديروه. انا كندير غير كروفيت. من بعد ندير عليهم بابي الومنيوم وندخلهم الفران، نديرهم على نقص لهم الفران بزاف باش ما يتحرقوش، يطيبوا على خاطرهم. هنايا انتقلت باش نديكوري الطبله اللي غنحط فيها الكاطو ديال ولدي. شريت لي بالون، شريت 3 كبار وشي لاخر صغير. هذه كومونديتها من علي اكسبريس باش نلصق فيها لي بالون ديالي ويجيو في الديكور زوينين باش تفرحوا. وهنايا انتقلت باش نصاوب الكاطو ديال ولدي. قطعت من بعد ما قطعت على نمره 5 ولا جينواز ديالي، وهنايا شربتها مزيان بالحليب. كاينين ناس اللي كيديروا سيرو، ما انا عزيز عليا هاد الطريقه ديال الحليب حسن السيرو اللي كنديرو. من بعد ما درت عليها لا كريم، ديكوريتها بهذا الشكل. والخمسه ديالي عوجه شويه، ما ضحكوش عليها.
ما قطعتهاش مزيان، جات لي عوجه. بقيت كنديكوريها بحال هاد الشكل، وانتوما والديكور اللي بغيتي ديروا بها. درت كوش الاولى بهاد الشكل، وزدت عليها لاجينواز الاخرى، من بعد غنعمرها عاود بلا كريم، ومن بعد نشربها بالحليب عاود لاجينواز الفوقانيه بحال هاد الشكل، ونديكوريها. انا درت لي فخوي والشوكولا، وانتوما ديروا اللي بغيتو اللي حبيتو. وخليته حتى تنفخ مزيان وبلاتي تشوفوا معايا شنو غندير معاه. هنايا شديت كروفيت درت عليهم لاي، خليتهم يتشحروا مزيان، وصوبت هاد لاصوص اللي فيها الفلفله وكروفيت، ولاصوص ديال درت فيها شي 2 معالق ديال الصوص ديال الدي.
وهنايا درت كافي ديالي مع سميتو القزبر، ودرت معاهم شويه ديال الزيت والثومه، خليتهم يتشحروا مزيان. ما تخليوش لي كروفيت يطيبوا كيف كتعرفوا، الا طابوا غتلصق عليهم من القشره ديالهم. يشحروا غير شي 5 مينوت، وديك الساعه تسديو عليهم. ومن تما عمرتهم في لي بروشيت بحال هاد الشكل، حيت غندي كوري بهم من بعد لو بلا ديالي ديال الحوت. هانتوما معايا حتى تشوفوا حتى الاخر، شوفوا معايا حتى الاخر شنو درت بهم. ومن بعد شديت الشلاضه ديالي، سلطه خضراء قطعتها رقيقه مع المطيشه، ودرتهم فواحد البول. من بعد درتهم مع داك البرغر، ودرت شويه ديال الملحه وواحد المعلقه ديال مطيشه دو الحك، وهي ريزولتا ديالو كيجي بنين وبزاف. جربوه غتشوفوا. والحوت اللي كنت صايبته هو كيف خرج لي بنين وزوين، الله يعطيني الصحه.